Ça va الاخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. معكم انس. اليوم عندنا واحد الفيلا trois façades. اش مرحبا بكم. صدق بعدا، اش معايا؟ اجي اجي. شوف، عندنا دوبلكس بوحدو وعندنا étage فوقاني بوحدو، واللي بغاها كاملة فراه يقدر يشريها كامله. Donc بحال دوبلكس، كاين كذلك l'étage فوقاني بالكراج ديالو، double duplex. على بركة الله، مرحبا بكم. اول حاجة كاين espace هنايا، الكراج. غنبدا حاليا باش تفضلوا نوريكم الطوموبيل الاولى والثانيه، واخا خلينا نتسع بعضياتنا، وكاين espace الثالثة عاوتاني كذلك. هنا كاين الجرده ديالكم، donc الواحد يدخل ان شاء الله يقادها ويتهلا فيها، يدير فيها وريدات ديالو. هنايا هادي ال espace الثاني، وهنايا الفيلا. مرحبا بكم. اذا عندنا كندخلو كنلقاو اول حاجة تبلاصات عليها ال duplex، finition simple، الوان مفتوحين باش ما يضروش بنادم في العين ديالو. المساحة ديال الدوبلكس هو 110 في المبني في 110 فوق، يعني 110 في 110 اللي هي 220 متر مربع. اذا الصالون ديالنا كنزيدو اليمين ديالنا بطبيعة الحال كنلقاو المطبخ، المركز الاساسي ديال كل دار هو هذا. Donc المطبخ جا على هذا الشكل هذا. ايه الموجود ديالنا هنايا، بلاصة الفران، la plaque، لاهو الثلاجه. هنايا كاين الغرفة الاولى. اول حاجة باش نفهموا علاش الفيلا مشمشه صباح وعشيه. دابا حاليا اش نوريهم؟ هنايا هنا راه ضربه الشمس ديال العشيه، وهنايا كتكون ضربه الشمس ديال الصباح. اللي بغى يتاكد يجي هنا، مرحبا به، ويشوف عن طريق ال GPS من كتطلع الشمس ومن كتغرب. اذا نكملوا الجولة ديالنا، تفضلوا معايا. هنايا الغرفة الاولى بالبلاكارات ديالها، وهنايا المطبخ، عفوا المرحاض، وهنايا الغرفة الثانية على التوالي. كاين جوج غرف تحت وجوج الفوق، بطبيعة الحال بالبلاكار ديالهم. اذا جيتو معايا نشوفوا الطابق العلوي. الطابق العلوي فيه جوج غرف والصالون. طلع كامل بالخان l'inox، الزاج. نحاول ما نطولش عليكم فيديو، يكون فيديو خفيف ظريف، نوريكم فيلا كاملة. هنايا المدخل الثاني، تطلع من تحت كاين الصالون ديالك، نطلع الصالون الاول، في الصالون الثاني والثالث. هنايا يعني كنلقاو الغرفة الثالثة هنايا، بطبيعة الحال حتى هي les placards ديالها، ثلاث الغرف البلاكارات ديالهم. وفي الرابعة، تفضل معايا، حتى هي بالبلاكارات ديالها. اذا هادشي اللي كاين. نمشيو نشوفو الصالون، نعطيكم الثمن والمساحة ديالها. اذا نعاود نذكركم، هنايا كاين، عفوا ما وريتكمش، هنايا كاين حمام. نعاود نذكركم، دوبلكس بلا étage فوقاني، عندنا اربعة الغرف، البلاكارات ديالهم، جوج ديال الحمامات وصالون، جوج ديال الفوق وواحد تحت، ومطبخ ديالكم، عاد كراج السيارات فيه ثلاثة ديال السيارات كيهزهم. اذا هادشي اللي كاين. الثمن ديال الدوبلكس هو 170 مليون. نمشيو نشوفوا ال étage الفوقاني تا هو كذلك ونعرفكم على الثمن ديالو والمساحة ديالو. اش كملوا معايا. انا شفت دابا الصورة ديال الطابق العلوي، تفضل معايا نمشيو نشوفوهم. خلي الكاميرا مشعوله باش الناس تشوف كلشي عليا. هنا الصور اللي تحت هما عندي، نسدو هذا. اذا مرحبا بكم في الطابق العلوي ديال الفيلا. الناس اللي ما كتفكر ان تاخذها كامله، فراه الحمد لله غادي تحيد باش تséparer ما بين الدوبلكس الفوقانيه. كذلك يمكن لك تحل فقط في الغرفة الفوقانيه ولا accès نيشان وسط الدار وفوق نيشان. باش تفضل معايا نوريكم الطابق العلوي. اهم حاجة نتمنى تكون ركزتوا فيها هو الكراج. تبارك الله هو كبير هنايا، تقريبا سبعة طوموبيلات ولا ثلاثه، تبارك الله. اش معايا داكشي بلا مونتاج بلا والو، اوريكم كلشي على عينيكم. بطبيعة الحال الدروج هما رخام بحال الدوبلكس. لان اول حاجة على الدخلة فكرت هنايا طلع ديالاش هي كيطلع السطح privé ديالكم. عندكم كراج كما قلت لكم وعندكم سطح privé. اول حاجة كنلقاو جوج الغرف هنايا كما كتلاحظوا معايا. باش الغرفة الثانية هي هذه ما فيهاش بلاكار. هنايا الصالون ديالكم اللي كبير تبارك الله ما شاء الله. المساحة اللي كاينه هنا هي 140 متر مربع، 4 مشمشه صباح وعشية. donc هنا الصالون هو هكذا. هنايا المطبخ اللي واعر واعر تبارك الله ما شاء الله. بطبيعة الحال عندكم بلاصة فران طاقه، كذلك هنايا بلاصة الثلاجة. غادي تسولوني على حاجة مهمه، انا فين هي بلاصة ما كاين الصالون؟ بلاصة ما كاين الصالون كاينه في السطح، donc باش كيف كتغسل الحوايج ديالك كدوز من النهار. هنايا كاين حمام اكرمكم الله. هنايا الغرفة الثالثة هي هذه، بطبيعة الحال بالبلاكارات ديالها كتلاحظ معايا. donc دابا نمشيو نشوفو السطح اش تخدم معايا. هنايا بلاصة la machine à laver والشوف. هنايا السطح ديالكم. donc هادشي اللي كاين، نتمنى من الله الفيديو يلقى الاعجاب ديالكم. هادشي اللي كاين، تبارك الله عليكم.